Bonjour les amis, salam alaikum الإخوان. غدا إن شاء الله عندنا لو كينتي بلوس à Auteuil. Réunion 1 sixième course. الكورسة السادسة في الرينيون واحد vers 15h15 مع 3 توقيت المغرب. Sur une distance de 3600 mètres. هذه كورس ديال لي هي 95,000 اورو référence plus 8 زائد 8 في référence 95,000 euros corde à gauche. Demain, le terrain sera probablement lourd, voire très lourd. On a 16 partants. On a des chevaux qui ont beaucoup couru et d'autres ont de la fraîcheur. عندنا عودان اللي جراو بزاف هذا العام هذا وكاين عودان اللي عندهم لا فريشور. دونك المفاجأة غادي تجي من العودان اللي عندهم لا فريشور، عندهم طراوة بدنية. La surprise peut venir des chevaux qui ont de la fraîcheur. Donc هنا عندنا le 10 et le 6 دي فافوري، 6 و 10 فافوري، 7 1 3 2 9 5 الحظ الثاني سكوند شونس، وعندنا 14 8 12 4 15 و 13 هادو لي زوتسايدر، هادو هما لي توكار. دونك العام اللي فات في هاد لا بيريود هادي حنا نشوفو لا كورس كيفاش جات. ها لا كورس هنا، لا كورس العام اللي فات كانت فافوري، عاود واحد اللي جا توكار، ان سو شوفال qui était tocard et le terrain était collant. Mais lorsque le terrain est lourd, toujours il y en a des tocards. إلا كان التيران ثقيل غدا راه الكورسة غتكون مطوكلة. نرجعو لاكورس ديالنا ونشوفو اللي عندنا هنايا. دونك عندنا ان بروميي شوفال اللي عجبني بزاف، ماشي ال10 ولكن هو رقم 6. هذا كينغ اوف رون، هذا كيجري في لي تيران كامل، تيران لوغ كولون تري سوبل، عاود مزيان، جاري 3 كورس، عنده لا فريشور. Pour moi, c'est le gagnant. Le numéro 6, pour moi, c'est le gagnant. 6 عندي هو اللي غيربح لا كورس. عندنا عود آخر، هاد 6 هذا راه هو التيران، ما كيخسرش في التيران. عندنا رقم 1، واخا تشوفوا عنده لو بوا 72 كيلو، il sera à l'arrivée. الواحد غادي يكون في لاريفي واخا الوزن ديالو طالع. هذا هو ما كيخسرش في التيران لوغ، دوزيام تخوازيام في التيران كولون اوسي بروميي دوزيام بروميي. هذا عنده دو كورس، عنده لا فريشور، الواحد عنده لا فريشور، دو كورس، جوج كورسات اللي جاري. نحتفظوا به في لا سيليكسيون، on garde de la sélection le 6 et le 1. mon troisième cheval العود الثالث عندي هو رقم 3، عنده une seule course cette année، عود مزيان في تيران لوغ بيرفورمون très souple déjà deuxième. Donc مع الباركور ما عندوش المشكل، n'a pas de problème avec le parcours de Auteuil. Le 3 dans la sélection, mon troisième cheval العود الثالث عندي هو رقم 3، نحتفظوا به في la sélection. Donc le 2 la ligne de numéro 6 c'est la ligne جوج راه جاري مع رقم 6، دونك احتفظنا بالرقم 6، غنحتفظوا بالرقم جوج. هذا راه طومبي لا ديرنيير كورس ديالو، اخر كورس ديالو راه طاح فيها. هنا راه جاري مع رقم في لا ريفيرونس ديال بليس 6 4 بليس 6، دونك ريفيرونس طالعه. ها هو جرى معاه هنايا، ها هو جرى مع 6 وجرى مع 7. دونك لو نيميرو 2 نحتفظوا به في لا سيليكسيون، on garde le numéro 2 dans la sélection. c'est notre quatrième cheval. عندنا un autre cheval qui est le numéro 9. Le numéro 9 سبينوزار، كيما كتشوفوا هذا غيمونتي الكاتيجوري، مي
une place peut lui revenir. هذا performant en terrain lourd. هذا واعر في التيران ثقيل. دونك هذا رقم 9 نحتفظوا به في لا سيليكسيون، هو العود الخامس عندي. من بعد عندنا le numéro 9 dans la sélection. Après on a un tocard qui est le 15 captain. حتى هو monté catégorie mais performant en terrain lourd. Cheval du parcours d'Auteuil aussi. Le 15 en 6e position. 15 هو العود السادس عندي. هادو راه العودان بستة بهم مزيانين في التيران. هادو كيف ما بغا يكون نوع التيران كيجيو سيرتو الا كان غدا التيران لوغ. هاد لي 6 الخيول هادو راهم مزيانين. عندنا رقم 7. انا ما بغيتش نحيدو جرى بزاف رقم 7 مي على حساب الباركور ديالو في التيران. هذا العام جرى بزاف ولكن نحتفظوا به في لا سيليكسيون. On garde aussi le numéro 7 dans la sélection. Et un autre cheval, c'est un tocard qui a baissé au poids, عنده la fraîcheur, هو رقم 14, le 14 en 8e position, le 14. هادو هما 8 الخيول اللي عندي انا. نديرو اعاده الارقام. Voilà la sélection du jour mes amis. Le 6, le 1, le 3, le 2, le 9, le 15, le 7 et le 14. Pour le numéro 10, j'ai pas donné le numéro 10 parce que c'est le favori de tout le monde. Et si vous voulez le jouer, vous pouvez le jouer. الخوت عندنا 6 الواحد 3 الجوج 9 15 7 و14. وبالنسبه للرقم 10 راه هو الكرون فافوري. الا بغيتو تلعبوه لعبوه، راه يلعبوا الناس كامل راه كيلعبوا الفافوري. انا ما حطيتوش لكم. دونك هادو 8 الخيول هما رقم 6 1 3 2 9 15 7 و14. كنتمنى لكم حظ سعيد. بون شونس ا توس. ما تنساوش ديروا لنا لي لايك الخوت. ميز امي ميرسي دو بيان نو فيغ لي لايك. جو فو سويت بون شونس. حظ سعيد للجميع والى اللقاء.